عزيزي المشاهد، أهلا وسهلا بك يا عزيزي في هذه السلسلة الحصرية على قناة اليوتيوب عن أسرار النساء. معك الأخ نجيب، ونلتقي في الحلقة الرابعة من هذه السلسلة. وإذا لم تكن قد شاهدت الحلقات الأخرى فارجع لها وشاهدها ثم شاهد هذه الحلقة لأنك لن تفهم إذا لم تشاهد الحلقة الأولى والثانية والثالثة. إذن في هذه الحلقة سوف نتكلم عن الجنس. هنا نتكلم عن الجنس مع زوجتك، العقد الجنسي السحري. إذن في الحلقة الماضية فهمتك كيف تدخل إلى قلب المرأة، كيف هي تعطيك المفتاح، تدخل إلى قلبها وتقفل ذلك القلب وتبقى أنت هنالك. الآن يجب أن تعلم أن هذا شيء لا يكفي يا عزيزي، هذا شيء لا يكفي، لأن المرأة لا يمكن أن تكون سعيدة إلا إذا كانت سعيدة جنسيا، وحتى الرجل على كل حال، ولكن المرأة أكثر من ذلك لأن الجنس عندها مرتبط بالعواطف. ولذلك تجد أن كل النساء التي لن تتزوجن مثلا أو تجدهن تعيشن كآبة كبيرة. فالجنس شيء حيوي في الحياة، فهو مثل الأكل والشرب تماما. وبالتالي فإنك إذا يعني عقدت هذا العقد مع المرأة ولكن لم تصل الأمور إلى الجنس فإنه لن يكون هنالك ترابط قوي. فهمت يا عزيزي؟ إذن في هذه الحلقة سوف أفهمك كيف تعقد ذلك العقد الجنسي السحري القوي جدا بينك وبين زوجتك. إذن وهنا أفتح قوسا وأقول: نحن في الوطن العربي غالبا لا نعرف، ليست لدينا ثقافة جنسية، فيجب أن تعرف ما الذي تريده المرأة وكيف تلبي لزوجتك هذا الشيء الذي هو حقها في الشريعة الإسلامية. إذن المشكل مع غالبية الرجال والذي يخيف النساء جدا هو أن غالبية الرجال أنانيون في الجنس، هم أنانيون جدا في الجنس. فإن للمرأة خوفا كبيرا من أن تلتقي مع رجل هو يكون أنانيا في الجنس. لماذا؟ لأن قلت لك أن المرأة صعب جدا أن تصل إلى الرعشة الجنسية، ليست مثل الرجل. فإن الرجل يصل إلى الرعشة الجنسية ميكانيكيا، فالرجل ميكانيكيا بمجرد أن يرى امرأة جميلة أو لا حتى ليست جميلة وهو يكون لم يقم بالجنس مثلا منذ أسبوعين فإنه سوف ينتصب ويحس بكل شيء رائع ممتاز. ولكن المرأة ليست هكذا، فالمرأة تحتاج إلى العواطف وتحتاج إلى الحب وتحتاج إلى الكلام وتحتاج إلى التقدير وتحتاج كل هذه الأمور، فلديها آلة معقدة. ولكن أنت الآن لقد قمت بالعمل هنا، فإنك هنا هذا أصلا يعتبر عملا جنسيا، هذا تمهيد جنسي، فهم أم لا؟ إذن فأنت يجب في ذلك العقد أن تفهم المرأة كذلك عندما تعطيها حريات لك حصريا، لا تنسى حرية لك معك أنت فقط، أن تفهمها كذلك أن من ضمن تلك الحريات فإنك يا زوجتي سوف تكونين حرة فيما تفعلي فيما تريدينه معي جنسيا. فأنت لما تتعرف على زوجتك يجب أن تتكلم في هذه الأمور، وإذا كانت هي من النوع الذي تخجل فأنت يجب أن تدخل معها قليلا قليلا في هذه الأمور وتكون معها صبورا قليلا. وهنا أعطيك أنا فقط بعض التقنيات. فأنت لما قبل أن تكلمها في الجنس فحاول أن تكون رومانسيا قليلا أو تلتصق بها قليلا أو تسخنها جسديا قبل أن تتكلم معها في تلك الأمور. فهي بعد ذلك سوف تقول لك ما الذي تحبه وما هي الوضعية التي تحبها ما الذي يستهويها. فهنالك نوعان من النساء، هنالك نساء من تحب هي التي تكون فوقك مثلا تسيطر، أو أنت هو الذي يكون قد يسيطر. وهنا سوف أقول لك كيف تفعل. أنا لست أقول لك أنك تتركها تفعل هي فقط كل ما تريده، تابع سوف تفهم، فاهم أم لا؟ ثم في خصوص عضوها، فيوجد نوعين من النساء. فهنالك أعرف بالعربية سامح لي، فهنالك المرأة ما تسمى بالكليتوريديان، معناها هي التي تسخن من الأعلى
من جنسها قبل من الأمامي، فاهم أم لا؟ قبل من البرز يسمى أو شيء هكذا، أو هنالك من تصل إلى الرعشة من الداخل. فأنت يجب أن تعرف ما هو هذا النوع، فاهم أم لا؟ ما هو هذا النوع لكي تلبي لزوجتك الشيء الذي تريده. الآن تقول لي كيف ستكون حياتي الجنسية مع زوجتي؟ إذن أنت يجب أن لا تكون أنانيا معها، يجب أن لا تكون أنانيا مع زوجتك. لماذا؟ أنا أقول لك لماذا. لأنك أنت الطبيعة أعطتك آلة جنسية سهلة جدا، فهم أم لا؟ وبالتالي فإنك مثلا إن أنت عندما تجامع 100 مرة فسوف تصل إلى الرعشة الجنسية ممكن 98 مرة، فهم أم لا؟ ممكن كم من مرة قمت بالجنس ولم تصل إلى الرعشة الحقيقية؟ ممكن مرتين أو 3 مرات في 100 مرة، فأنت دائما تصل إلى. وبالتالي فأنت ما الذي تفعله؟ سوف يجب أن تكون متفهما، يجب أن تكون متفهما وتقسم مع مرتك مع زوجتك، تقسم معها ذلك الإحساس الجميل. إذن كيف تقسمه معك؟ لو بليزير، الإحساس، الشهوة، كيف تقسمه معها؟ فإنك سوف تقوم بنوعين من الجنس، نوعين من الجنس. فأنت مرة جنس لها ومرة جنس لك. فمثلا نقول أنك مثلا قمت بالجنس مع زوجتك 10 مرات، فأنت سوف تعطي لها هي 6 مرات وأنت تأخذ لنفسك 4 مرات. لماذا؟ لأنك حتى في ال6 مرات هذيك فأنت كذلك سوف تصل إلى الرعشة الجنسية، فهم عزيزي؟ وهذا حق زوجتك، أنا هنا هذا حقها في الشريعة، هذا إذا كانت زوجتك في الشريعة فهذا حقها، فيجب عليك أن تلبي هذا الشيء. إذن ففي تلك ال6 مرات هي ستصل إلى الرعشة وأنت كذلك سوف تصل إلى الرعشة. إذن وفي ال4 سوف أرجع لل4. إذن فأنت في هذه ال6 مرات سوف تأخذ وقتك معها. أنت لا تأتي مثل الحصان وتنكح لدقيقتين وتستدير تنام، لا تفعل هذا أرجوك يا عزيزي. فأنت يجب أن تلك الليلة كلها يعني تقوم بليلة حب معها، ليس هكذا دقيقتين يا عزيزي. إذن فسوف تأتي لها وتكلمها كلاما جميلا وتلمسها قليلا وأنت قبل ذلك تذكر أنك تعرف الشيء الذي تحبه زوجتك. ففي هذه ال6 مرات أنت تترك زوجتك تقوم هي ما الذي تفعله، هي ما الذي تريده، فهم أم لا؟ وأنت يجب أن تحاول أن لا تقذف بسرعة. أنا ليس لدي هذا مشكل إطلاقا، وأنت إذا كان لديك هذا المشكل فيجب أن تذهب إلى طبيب. يا حبيبي أنا أكلمك عن ثقافة جنسية، فاهم أم لا؟ هذا ليس عيبا، هذا شيء. إذا كان عندك هذا المشكل يجب أن هنالك اليوم نحن نعيش في 2020 يا عزيزي، فلتذهب إلى الطبيب وسوف يعطيك أدوية مثلا، ولا أعرف ما الذي يعطيه لك. فأنت يجب على الأقل أن تمارس الجنس معها يعني 20 دقيقة حتى تصل هي إلى الرعشة الجنسية. وأنت ما الذي تفعله في هذه ال6 مرات؟ فأنت سوف تحاول أن لا تقذف وتحاول أن توصلها هي إلى الرعشة الجنسية. إذن كيف تقوم بذلك في هذه ال6 مرات؟ أنت مرات سوف تكون حنونا، سوف تكون رومانسيا، ومرات لا، مرات سوف تكون عنيفا جدا، وهذا يتوقف على ما الذي تريده زوجتك وعلى طبيعة زوجتك. أنت سوف تتكلم معها في هذه الأمور، وإن خجلت وكل ذلك فهي مع الوقت سوف تقول لك، لأن هذه الأشياء أشياء مهمة جدا. إذن فأنت رابح كذلك، فهم أم لا؟ فأنت رابح كذلك لأنك سوف تصل إلى الرعشة الجنسية. أما ال4 مرات الأخرى فأنها لك أنت، لا تهتم بها هي، لا تهتم بها هي إطلاقا. أنت سوف تأتي وتفرغ شهوتك فيها فقط، أنت تأتي وتفرغ شهوتك فيها. أنت رجل تريد أن تنكح، تأتي تمسكها أينما كانت بدقيقتين تفرغ شهوتك فيها وتذهب فقط، ولا تهتم لشأنها ولا شيء. فهذا حقك أنت كذلك، وهي سوف تحب هذا الشيء، صدقني يا عزيزي. أنت سوف هي مثلا في المطبخ أو كل ذلك، وهذا كما قلت لك هي لديها حقوق، أنت كذلك لديك حقوق يا عزيزي، فاهم أم لا؟
فاهم أم لا؟ فهي لما تكون وخصوصا أعطيك تقنية، حاول أن تعمل معها هذه الأمور عندما تكون هي في وضعيات أنثوية خاضعة، مثلا عندما تكون هي تنظف البيت، أو مثلا هي لما تكون مثلا في المطبخ أو كل ذلك، فهذا سوف يشعرها بالأنوثة ويشعرها بذكوريتك ورجوليتك أنت، فتحس أن لديها رجلا فعليا في البيت، وهذا ما سوف يشعلها كثيرا وتحس بالفرحة كثيرا. فبعد ذلك سوف تجدها تطبخ وتغني. صدقني يا عزيزي، اسمع لي فأنا أقول لك، فأنا خبير كبير في هذه الأمور، وقلت لك أنا كل هذه الأمور أقولها لك. لماذا؟ أنا أصلا فتحت هذه القناة لأن أعرف أن الوطن العربي يفتقر كثيرا لهذه الأمور، فهم؟ يفتقر كثيرا لهذه الأمور، فهي أمور، ولكن أمور جد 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 مهمة، فهم أم لا؟ إذن فلديك 6 مرات أنت تأخذ كل رعشتك، و4 تأخذ رعشتك، فأنت آخذ 10 على 10، فأنت في كل الحالات يعني تكون سعيدا. أما هي فتكون 6 مرات تأخذ رعشة، و4 مرات تأخذ رجولية، فهي هذه الرجولية تغنيها عن الرعشة، فهم أم لا؟ هذه الرجولية تغنيها عن الرعشة، فأنت عندما تفرغ فيها يعني ماءك، فهي تحس بالأنوثة، فهي تحس بالأنوثة، وممكن حتى تمسك بطنها وتتبسم، فهم يا عزيزي؟ إذن فهذه الأمور مهمة جدا. هذا هو العقد الجنسي السري. إذن في الحلقة المقبلة سوف نتكلم عن موضوع آخر. كان معك الأخ نجيب، اترك لنا لايك يا عزيزي، ألقاك في الحلقة المقبلة.